هاي بنات من كان اختي وهاي تجيب مثلا اندومي، تسوي اندومي، ماكو خاشوقة، اقعد اكل بيدي. الله عليكم، ليش انتن تسوونها؟ هسه تقول لهم ليش مقصرة الخواشيق؟ والله تحسون الاكل اطيب اذا تاكلون بيدكم. الاتيكيت ماكو، القرآن ما حد يتزوجني. الله عليكم، لا حد يصور وينشر ال live. عافية يا رب، شكرا. ما قرأت التعليق، عيد اياه مرة ثانية. افتح القيس، ما اعرف شلون افتح، خلي المتابعين يفتحوه. خليني اغسل يدي واوديكم. يلا امسح بملابسي، عبالكم امسح بهذا؟ لا، امسح بملابسي. احنا العراقيين متعودين هيك، حتى لو اثنين عندنا امسح بملابسي. يلا لا يلا، عندكم مانع؟